صباح الفل على كل الزملاء الجمال. هنحاول النهارده ان شاء الله كده ناخد بقى الخطوتين الاخرانيين في الكول، بحيث ان احنا نبقى خلصنا كل قصه الكول. بقت عندك في بقى ما اعرفش بقى ان كانوا 19 ولا 20 فيديو ورا بعض، عندك كل حاجه للزميل الفريش. طيب ايه الخطوه الخامسه او الستيب الرقم 5 في الكول، اللي هي عباره عن ايه؟ كلوز ويز كوميتمنت. يعني ايه كلوز ويز كوميتمنت؟ احنا كمصريين النهارده لو انا جيت قعدت حكيت معاك وسبتك ومشيت بدون ما ناخد اي حاجه، عادي يبقى كاننا كنا بنحكي. يبقى لازم ان احنا نتفق على حاجه هنعملها. يبقى انا للاول خالص بعمل حاجه اسمها سمرايز ذا اكسبتد بينفيت. ان انا والله شفت الدكتور عجبه ان هو بيتاخد مره واحده في اليوم، عجبه الطعم بتاعه، عجبه ان هو بيستخدم مش عارف ايه، عجبه ان العبوه كبيره، عجبه ان السعر بتاعه مش عارف إيه. فباجي اقول له والله يا دكتور زي ما حضرتك شفت كده ان البرودكت بتاعنا فيه كذا، 1 2 3 4، اللي هو الحاجات اللي هو عجبت الدكتور اثناء الكول، او انت حسيت من البودي لانجوج بتاعته ان هو عجبته. تمام كده. وفي نفس الوقت ابتديت ان انت تطلب منه الاكشن ده اللي هو ايه؟ طب ممكن نجربه في حالتين او في ثلاثه او هكذا. تمام كده. وفي نفس الوقت بتبقى ايه؟ حاجه اسمها اجري اون ذا نيكست ستيب. ان انا والله يا دكتور في خلال الاسبوعين جايين او بعد كمان اسبوعين هزور سعادتك واتابع حضرتك على حالتين اللي حضرتك كتبت فيهم الدواء بتاعنا. يبقى احنا عملنا ثلاث حاجات، ان احنا بنعمل سمرايز الاكسبتد. شوف بص الكلمه دي مهمه جدا، الاكسبتد بنفيت. بطلب من الدكتور ده الاكشن، ايه هو الاكشن اللي احنا هنعمله، وباجري معاه على النكست ستيب احنا هنعمل ايه الزياره الجايه. ما جيش الزياره الجايه بقى نبتدي من اول وجديد. الزياره الجايه لا يا دكتور احنا اتفقنا ان احنا في اول حالتين هنجرب فيهم البرودكت ده، وانا ايه الاخبار. فيبقى انا كده ايه؟ ماشي معاه كونتينيوتي، بكمل معاه كونتينوس كده، حاجه رحله كده مكمله معاه. تمام كده. ورابع حاجه واحنا كلنا معظمنا ما بيعملهاش، حاجه اسمها البريدجنج، بريدج نيكست براند. يعني ايه بريدجنج؟ بريدجنج هو من اسمها كوبري. فانا النهارده لو انا شغال على انتي بايوتيك مثلا في حالات البرد، تمام كده اهو، بتكلم على انتي بايوتيك كده كده تا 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 تا، وبعد ما اخلص اروح قايل له دكتور زي ما حضرتك عارف ان حالات الفلو وحالات البرد بيبقى معاها سخونيه، عشان كده انا جاي اكلم حضرتك على الانتي بايوتيك بتاعنا. يبقى انا النهارده خدت فيتشر او حاجه خاصه بالمرض دون وعملت بيها بريدجنج على البراند بتاعي. طب لا انا ممكن اعمل بريدجنج بحاجه تانية اجمل، ان الدكتور يقول لك ايه والله انا الدواء بتاعكم ده الفلاني ده انا كتبته وجميل وتحفه مش عارف، زي ما حضرتك شايف الريزلت بتاعته، الريزلت بتاعت البراند دون كذا عامله ازاي وازاي قويه جدا نتيجه الكواليتي بتاعته. ده اللي يشجعني اكتر ان انا اكلم حضرتك على البراند التاني دون اللي هو برده ذا سيم كواليتي وذا سيم ريزلت من عندنا. يبقى انا هنا عملت بريدجنج بالكواليتي، عملت بريدجنج بالافكت، عملت بريدجنج. ده اسمه البريدجنج، ان انا باخد حاجه الينك بيها الحاجه الثانيه، ما بقاش ان انا كلمته على الدواء ده خلصنا ودلوقتي معايا الدواء الفلاني. تحس كده ان في حته في النص، لا بريدجنج. عارف انت في الناس بتوع الموسيقى بيجي لما يجي يدخل موسيقى في الثانيه يروح ايه الموسيقى اللي شغاله او الاغنيه اللي شغاله بتوع الدي جي يروح نازل بيها كده والثانيه تطلع كده. هو ده البريدجنج، ان انا بلزق الاثنين برودكت في بعض عن طريق فيتشر موجوده هنا او هنا. دي عباره عن اللي هي الكلوز ويز كوميتمنت. اخر ستيب حاجه اسمها ايه؟ انالايز السيلز كول. احسن واحد بيانالايز السيلز كول هو انت. احسن واحد بيانالايز السيلز كول هو انت. انا النهارده لو داخل معاك للكور وبقعد اسمع ومش عارف والكلام ده كله، انا بسمعها بالواي بتاعتي وبسمعها بالستبس اللي في دماغي، لكن قد يكون حضرتك عاملها بستبس معينه عشان الدكتور ده، انت بتكستمايز الكول عشان الدكتور ده. فاحنا للامانه لما كنا مثلا بنخش نعمل كول مع الدكتور او كده بنخرج، يا تحس انت مبسوط قوي، تقول كل الدكتور كان متجاوب، الدكتور كان بيكلمني وانا كنت بكلمه ومش عارف ايه واتفقنا على كذا كذا كذا، تحس ان انت طاير من الفرح. لا ده الكول ماشيه حلو قوي. وفي ساعات تخرج تقول ما هو سالني في الحته دي ليه انا ما جاوبتوش بكده، ليه انا ما قلتش كده، وهكذا. طب دي مفيده في ايه؟ ان انا لما بعمل انالايز السيلز كول، انا كنت في الاول خالص لو تفتكروا ده اذا كان حد متابع يعني القصه دي ما فيش غير 2 ولا 3 متابعين يعني مش مشكله، لكن في الاول خالص قلت لك ايه؟ بتحط في البري كول بلاننج سمارت اوبجكت. هل انت لما خرجت من عنده حسيت ان السمارت اوبجكتيف انت حققته ولا لا؟ يبقى دي نمره واحد. نمره اتنين، في سؤال الدكتور ساله وكان ممكن يتجاوب بطريقه افضل، دي نمره اتنين. نمره تلاته، الدكتور كان متجاوب معاك ولا لا والدنيا كانت ماشيه ازاي، دي مهمه جدا. نمره اربعه، الكول دي فرقت عن الكول اللي قبلها ولا هي نفس القصه؟ كل حاجه من دول وليها قصه مختلفه. النهارده انا سالت الدكتور على ان حالتين، فالمفروض ان الزياره الجايه دي بتبقى هي الاوبجيكتيف بتاعي ان انا اساله على الحالتين دول عملنا فيهم ايه، كتبنا ولا ما كتبناش. الدكتور سالني على سؤال فالمفروض ان انا ما عرفتش اجابته، فالمفروض في الكل الاولاني ببدا بالسؤال دون واجابته. الدكتور سالني على ترايلز والكلام ده كله، فالمفروض ان انا يا اما بعت له على الواتس دلوقتي واخد رقمه وبديله وبقول له طب خلاص الزياره جايه نتناقش، فالمفروض الزياره جايه نتناقش في القصه دي. فاذا الزيارات بتاعتك والكولز بتاعتك هي ليست جزر معزوله، هي كلها متصله ببعضها. تمام.
انا كده بالنسبه لي خلصت القصه بتاعه الكول كلها بالكامل. خلصتها بالطريقه الاولانيه انها تعملها كستوري بغض النظر عن السكس ستيبس، وقلتها لك اكاديميك. عملت كده كل ما يرضي ضميري في قصه الكول. ربنا يكرم كده ان شاء الله. زي ما قلت لحضراتكم مش طالب من حضراتكم غير دعوه لاولادي مش ليا انا، يعني انا على الله حكايتي فقط لا غير. انا دايما لما الناس بتسالني على الخاص ناخد ايه في الكورسات، بقول لهم دايما الكوميونيكيشن سكيلز والنيجوشيشن سكيلز من الحاجات المهمه جدا. واعتقد ان شاء الله ربنا يكرمنا لو اداني طول العمر يعني هبدا في النيجوشيشن والكوميونيكيشن سكيلز ان شاء الله. دي يبقى احنا كده ختمنا الكول كلها. صباحكم بيضحك، اشوفكم بخير. اي استفسار حطوه في الكومنتات ان شاء الله، وانا معاكم وربنا يقدرني ان انا اجاوب لو عندي الاجابه. وكل اللي انا بقولته ده خدوا بالكم نابع من خبرتي البسيطه جدا. هتلاقوا ناس كتير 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 احسن مني ب 300 الف مره، وعندهم الحته الاكاديميك اعلى مني 300 الف مره. انا بجتهد فقط لا غير على قدر استطاعتي عشان احاجج بيكم قصاد ربنا كده. اخدكم كده الاثنين ثلاثه اللي هم يعني فهموا اي حاجه، اخدهم قصاد اقول له يا رب انا عملت كل ده عشان الاثنين ثلاثه دول بس، مش عايز حاجه. صباحكم بيضحك.